الرحمن الرحيم ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار أولئك لهم نصيب أولئك لهم نصيب مما كسبوا نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب والله سريع الحساب صدق الله العظيم وقال تعالى في شان حبيبه صلى الله عليه وسلم إن الله وملائكته يصلون على